رجعنا لكم بعد الفاصل. الجاتو نتاعنا طاب، خليته انا يبرد entre-temps، ولا نوريكم le résultat. sinon انا خديت حطيته اليوم sur un disque نتاع les gâteaux هذوكم اللي يتباعوا في les boutiques spécialisées، sinon تنجموا تحطوها directement على ال plat de présentation نتاعكم. voilà، باش نحي هذا. ريتو كيفاش من بعد الكريم، على خاطر حطينا فيها الخميره تزيد تطلع شويه، ça fait une forme حلوة على الاخر. voilà، نوريكم شويه، c'est comme une fleur. توا خذيت لهنا انا عندي sirop، المرة هذه عاقد شويه. اذا كان ما تحبوش تعبوا رواحكم تنجموا تدهنوها بالمعجون نتاع المشماش باش الجاتو نتاعنا يولي لنا brillant. ندهنوها الكل. Généreusement زاده، علاش؟ على خاطر الكريم نتاعنا d'amande حطينا فيها quantité صغيرة نتاع سكر محور، معناتها راهو ناقصه سكر وناقصه حلاوة على الاخر. كي باش تزيدوا تحطوا le sirop هذايا باش تعملوا l'équilibre نتاع السكر في الجاتو هذا. Faire les bords، الجناب. Voilà، كملنا. باش نعمل عليه رشه صغيرة نتاع pistache، c'est facultatif، كان ما عندكمش مش لازم تحطوا، تنجموا زاده ترشوا لوز ولا بوفريوه اللي عندكم في الدار. Voilà، كنت تستانس تستخدم ب plan de travail نظيف يولي réflexe انك تنظف ال plan نتاعك. Sinon اليوم عندنا حاجة باهيه، اليوم باش نقص وباش نوريكم la découpe نتاع الجاتو نتاعنا. بنا بنا. Voilà، ال dessert نتاعنا اليوم حضر، ان شاء الله تكون ال recette عجبتكم et je vous dis à très bientôt dans d'autres recettes encore plus gourmandes. هذا البرنامج برعاية ديليس، أحسن ما فما، وردة سرها المحبة. كرتاج طماطم المرا الصنافة، طماطم كرتاج صنف وتبنن.